مكانتين الحلاقة دول شبه بعض جدا. عندي توقع غالبا يعني مين هيبقى بيحلق أحسن من التاني، بس هنجرب ونشوف يعني. بس هما شبه بعض بالظبط. طبعا يعني معروف هنا مين اللي واخد الديزاين من مين. بس هما فيهم كده إحساس اللي هو إيه، لما تيجي تغش من صاحبك في الامتحان ويقول لك غير في الإجابة شوية عشان ما حدش يقفشنا يعني. بس أنت ما تغيرش حاجة عشان أنت مش مذاكر أي حاجة. ده اللي أنا غالبا كنت بعمله يعني. هنجرب دلوقتي مكانتين الحلاقة دول ونعرف بيقولوا إيه. هو هنا مكتوب إن أنت تستخدم معاهم فوم الحلاقة، مكتوب الكلام ده في جيلت. بيقول لك تستخدم فوم الحلاقة وبتاع. ده شكلها يعني بالنسبة لسعرها كويسة جدا. هي دي أعتقد كانت ب40 جنيه، 50 جنيه، 60 جنيه، حاجة زي كده. غالبا 60 جنيه متهيألي، أو 65 جنيه، حاجة زي كده يعني. مش هتفرق كتير. وهنا اللورد دي بيجي معاها 2 كارتريدج. أنا لسه واخد بالي عامة منهم دلوقتي. أنا كنت فاكر العبوة اللي جنبها دي كلها فيها يعني. كنت فاكرهم إن هم 5 زائد واحدة هنا، فقلت إن هم هيبقوا 6. دي غالبا كانت ب40 45 جنيه. فحسيت إن هي يعني صفقة كويسة في ظل الأسعار اللي احنا فيها دي، لأن الجيلت بلوتو أعتقد ب20 جنيه أو 25 جنيه دلوقتي. فحسيت إن دي هتبقى صفقة ربحانة نوعا ما. هنا بص عاملين لما بتفتح لما بتشد الكرتونة اللي ورا دي بتحسها إيه، سهلة الفتح كده. اللي هو الرز كده عليها بتطلع بسهولة. التانية كانت متعبة شوية والله. دول شكل الاتنين كارتريدج الموجودين بيجوا معاها. والمكنة نفسها هم جنب بعض. دي الجيلت ودي اللورد. حاسس إن لو مكنتش قلت برضه ما كانش حد هيعرف يعني. هما شبه بعض جدا. بس طبعا دي معلهاش هنا لوجو، دي هنا عليها لوجو، واللوجو هنا محفور. هنا مفيش حاجة. دي هنا معاها زي غطا كده أو بلاستيكة بتعمل الأمواس اللي فيها يعني. مش عارف إذا كان الجيلت هتشيل نفس الكارتريدج بتاع لولو ولا لأ. هنجرب يعني. غالبا بيتداس عليها. مش عارف البتاع ده بيفصل، مش عارف أعمل إيه معاه. فصل الرينج لايت. بتدوس عليها كده المفروض تدوس عليها تطلع يعني، بس هي معصلجة شوية معرفش ايه. طلعت أخيرا يعني. المفروض لما تدوس عليها يعني تطلع أسهل من كده. بس خلينا نجرب هتشيل الكارتريدج بتاع لورد ولا لأ. حاسسها هتتكسر ومش هعمل ريفيو النهاردة. هما ظهرهم عامة مش شبه بعض أوي يعني، فغالبا مش هتشيل لأ. طيب هنرجعه تاني. مش عارف أنا غبي ولا هي فعلا مش يوزر فريندلي. هتعور كده. لا هروح أركبها وأجيلكوا بقى. أرجع أخيرا. هي مش يوزر فريندلي أوي. هي على قد تمنها يعني. البلاستيك بتاعها ضعيف شوية بس على قد تمنها كويس يعني. انت نجيبها بقول لك 50 60 جنيه حاجة كده. ودي اللورد هنا البلاستيكة بتاعتها دي أو الشيلد بتاعها ده بيتشال كده. ماشي خلينا نحلق بقى عشان نخلص من البتاع ده. أنا بقالي كتير جدا ما حلقتش بكارتريدج أو حاجة زي كده. ده الفوم اللي هنستخدمه النهاردة بتاع لورد.
اخر مره حلقت الكارتريدج غالبا يعني ما كانتش عندي دهن، كانت كان اللي هو الدهن بتاعت اعدادي دي. الدهن دي بقالي 4 أو 5 أيام ما حلقتهاش. فانت لازم قبل ما تحلق بفوم لو انت مش هتحلق بكريم او كده لازم ترطب دقنك كويس. انا بليت ايدي ميه دافيه، لازم ترطب دقنك كويس، وممكن تستخدم ميه ورد او حاجه زي كده. مش لازم النوع ده، اي نوع في الدنيا مش كتير يعني، انت تحط حاجه بسيطه. لازم المكان اللي هتحلقه يبقى مترطب كفايه ومسحلق كفايه. حلو. وهتجيب بقى الفوم، مش هتحتاج اكتر من كده يعني في كل وش طبعا، يعني هتحتاج حاجه زي كده. طبعا مش هينفع تستخدم الفرشه لان الفوم ما بينفعش مع الفرشه. مش هستخدم دي الشمال اهو. المكان ما هتحلق لازم تبقى مجهز المكان كويس. انا طبعا المكان ما طورت المره اللي فاتت، هتحتاج تهيئ بقى المكان كويس عشان تتفادى اي تعوير او كده او التهابات حبوب اي حاجه من النوع ده. هحلق الجنب ده بجلد وهحلق الجنب ده بلورد. دي هنا جلد احساسها غريب جدا. اعتقد اللي بيحلق بكارتريدج ويحلق بعد كده بسيفتي ريزور هيحس طبعا احساس غريب، احساس مماثل يعني نوعا ما. احساسها غريب جدا وهي خفيفة جدا. حلق كويس نوعا ما. انا طبعا بنحلق في اتجاه الشعر في اول وش، والوش التاني هنحلق عرضي. في هنا في الجلد فيها زي حاجة كده أو زرار فوق، مش عارف باين ولا لأ، بس أنت لما بتدوس عليه في زي شفرة كده بلاستيك رفيعة بتنزل بين الشفرتين، تحسها إيه بتزق الشعر اللي جوه، عشان لو في شعر محشور أو كده بتدوس مثلا عليها كذا مرة وتمشيها في المية. أعتقد فعلا نطفت زيادة، كل الشعر اللي فيها طلع. لما بتعملها كده من بعد كام مرة بعد ما بتحلق بيها وتيجي تعملها في المية مش بتنزل كل الشعر اللي جواها، ممكن تقوم جاي دايس فيها على الزرار اللي فوق ده كذا مرة وتعملها تاني بتنضف فعلا. ماشي كده خلصنا الناحية بتاعت جلد. هنجرب بقى ايه الناحية بتاعت لورد، نشوف اذا كان في فرق ولا لأ.
احساسهم شبه بعض شويه. معرفش ايه الميكانيكا اللي تحت ده، عمال يفشل. احساسهم شبه بعض جدا. هما الاتنين لبن حلقوا زي بعض. ممكن جلد حلقة سنة أحسن، سنة صغيرة أوي، مش فرق كبير خالص يعني. بس هما الاتنين إحساسهم شبه بعض جدا وأدائهم شبه بعض جدا. ممكن بقى يبان بقى مع الوقت، بس هو هنا أعتقد بين الشفرتين بتوع لورد المسافة بينهم أكبر شوية، فبتنضف بسهولة أكتر من غير الزرار بتاع جيلد ده. أتمنى يكون ظاهر يعني هنا كده إيه، مش راضي يعمل فوكس يعني. ما علينا يعني، هو في مسافة غالبا أكبر، حاجة بسيطة جدا يعني مكنتش واخد بالي منها أصلا. مسافة أكبر في لورد فبتنضف بسهولة أكتر. نحن بقى إيه المنطقة الأصعب. هما الاتنين فيهم إحساس بالشد، تحس فيه شفرات الموس نفسها تحسها بتشد الشعر، مش زي مثلا السيفت ريزو اللي كنت بستخدمه. السيفت ريزو عادة مش هتقابل فيه إحساس الشد ده، ولو قابلته يبقى أنت مش حاطط كريم نوع كويس، مش حاطط كريم نوع كويس كفاية. أنا سرحت شوية ورحت على منطقة لورد. هما قريبين جدا لبعض، قريبين جدا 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 لبعض. مفيش غالبا فرق يذكر يعني، تحس الاتنين شبه بعض جدا. ولو اني حاسس الحتة دي بتاعت لورد حلقتها أقصر شوية، بس مش معنى كده إن هي هنا طويلة يعني، بس هي حاجة خفيفة أوي يعني، اللي هو لما تركز وتحطهم تحلق بالاتنين جنب بعض وتعمل كده. انت غالبا برضه يعني مش هتحلق وش واحد، هتحلق أكتر من وش، فالمرة التانية برضه هتحكم أكتر يعني. أنا مش بحب الفوم يا جماعة،
مش بفضل الفوم خالص. الفوم بيبقى مش مرطب الدنيا كفاية، و بتحسه كده ايه، رغوة ناشفة، مش زي لما بتستخدم مثلا صابون مخصص للحلاقة، أو معجون مخصص للحلاقة، أو كريم مخصص للحلاقة. الحاجات دي بتحسها ايه، بتخلي الحلاقة أنعم، بتمشي الموس على وشك بشكل أسلس. مش عارف إذا كانت كلمة أسلس دي أصلا كلمة صح ولا لأ. جلد. لورد. حاول تخلي برضو الموس دايما نظيف، عشان خاطر ما يبقاش فيه شعر محشور بينه ويعيق طريق الموس وزفلطة الموس وكده. فكل ما الموس طبعا يكون حامي، كل ما يكون امان اكتر، لان هو هيقص الشعرايه، مش هيقعد يشد ويقعد يعني يتنطط كده على جلدك، فممكن يعورك اكتر. لو هو تلم او مش حامي كفايه، او طريقه مش سالك كفايه، اسهل جدا ان هو يعورك. فالفوم، كنت بتكلم عن الفوم من شويه، ان هو احساسه ان هو ناشف كده، تحسه يعني مش بيرطب جلدك كفايه، ومش بيزحلق الموس كفايه على جلدك. عشان كده انا بحب المعجون وكريم الحلاقة اكتر وكده. ماشي كده، خلصنا وشين، نشوف بقى.
مفيش اي فرق يذكر، هما الاتنين زي بعض بالظبط. زي بعض بالظبط، مفيش اي فرق، هما الاتنين حالقين دلوقتي زي بعض. بعد المرة التانية كله بقى شبه بعض. الكاميرا كمان وصلت. طيب تقييمي دلوقتي للحلاقة، هما الاتنين ناعمين جدا جدا، مفيش أي فرق يذكر. ممكن هنا الجلد تبقى مش منتشرة أوي في السوبر ماركت في الصيدليات وكده، لكن دي أنا شفتها أكتر من مرة في أكتر من مكان، فأعتقد دي هيكون سهل إن أنت تجيبها يعني، خصوصا إن سعرها قليل والكارتريدج بتاعها. العلبة دي غالبا بتتباع لوحدها، بتبقى كاملة فيها جواها الخمس شفرات دول، أعتقد بتبقى ب20-30 جنيه حاجة زي كده. هل هما بيحلقوا وحش؟ لا، هما بيحلقوا حلو جدا، والحلاقة قصيرة وكأنك حالق عند دقنك عند الحلاق يعني، فهم كويسين بصراحة. وبس كده، ممكن أديهم كام من 10 مثلا، بالنسبة لأنهم سعرهم رخيص، وإن أنت تقدر تجيب الكارتريدج بتاعها ال5 دول ب20 و25 جنيه، حاسسها يعني صفقة ربحانة نوعا ما. لو أنت مش قادر تحلق بالسيفتي ريزر، أو حاسس إن هي متعبة أو شكلها مرعب نوعا ما، فهي ممكن أديها مثلا 8 من 10، 8.5 من 10، حاجة زي كده. الشيفنج فوم ده أنا بكرهه، مش بكره قده. هو فيه ريحة جل شعر كده، اللي هو بيثبت الشعر ده، ريحته تحس إن أنت في ريحة سرسجة، في ريحة عريس الجنة. أنا ما بحبش بصراحة الريحة دي خالص. في برفانات أصلا فيها نفس الريحة دي، أنا معرفش إذا كانت دي حاجة من المكونات هي المسببة للريحة دي، ولا دي سنت أو ريحة أو فريجرنس هم حاطينه. بس هي أنا بكره البتاع ده بصراحة. وأغلب غالبا الفومات اللي بنفس الشكل ده بتبقى فيها نفس الريحة. وجل الشعر برضه أنا بحب جل الشعر، بس مش بحب ريحته، فمش بعرف أحط جل الشعر. أنا هديله كام من 10؟ ده ممكن مثلا هديله 3 من 10 مثلا، عشان هو بس يعني بينجز، وممكن تستخدمه كده في أي وقت لو أنت مستعجل وعايز تخلص يعني. ده فيديو النهاردة. ما تنساش ترطب بحاجة تكون كويسة زي دول، أو عادي ممكن برضه تستخدم من الحاجات اللي هي الشيف كود، الأفتر شيف. الحاجات دي برضه مش بشعة يعني، هتبقى أحسن من مفيش. بس بعد ما تحلق ما تسيبش الدنيا ناشفة كده خالص وتطلع يعني انت هتحس اصلا ان انت وشك مشدود، وانت بتتكلم هتحس ان انت مش عارف تتكلم اوي. بس كده، ده فيديو النهارده.